السلام عليكم، نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جبت لكم غوسيت جديده بلا بيض. سورتو الا كانوا عندكم ضياف تاع على غفله، هذا كاطو ساهل وخفيف ويجيكم 100% ناجح. وهذا الكاطو هو كاطو ديالنا تاع بكري اللي يسموه كاطو تاع اللمبوط. دونك نشوفوا واش نسحقوا هذا الكاطو ديالنا. نبداو على بركه الله. بسم الله. نسحقوا هنايا 60 حتى ل 65 غرام ديال الزبده. انا هنايا درت 65 غرام ديال الزبده. حندير اون بوتيت كونتيتي هكذا باش تشوفوها معايا. بوتيت كونتيتي حتخرج لكم كوميم حتى طبسي كبير ديال الكاطو. هكا واش بقى لي هنايا هكذا. نجيب نص كاس تاع سكر غلاس ولا سكر رطب، ماشي سكر بودر، سكر رطب اي سكر غلاس. هنايا عندي 4 كاس ديال مايزينا. هنا عندي البشور ديال القارص لو زاز دو سيترون. اللي ما حبش يدير لو زاز دو سيترون يقدر يدير لو سكر فاني، يعني تقدروا تبدلوه ولا تقدروا ديروا بشور ديال البرتقال. هنا عندي نص كاس ديال الزيت هكذا. نخلط كاع المكونات ديالي avec le bout de doigt دايما. الكاطو ما يحبش العجين، لازم نروحوا له غير بالعقل هكذا. ندوب كاع هذيك الزبده. C'est pour ça, Naya, c'est mieux de travailler avec le beurre mou. الزبدة تكون طرية درجة حرارة الغرفة هكذا، تكون سهلة للخدمة. اللي ما عندوش الزبدة يقدر يستخدمها مارغرين، لكن النتيجة تاع الزبدة في الذوق في كلش تكون شابة هكذا. كنخدم هكذا بيدي ندوب هذيك الزبده. وهنا لا مايزينا اللي نشا حتمدلو الهشاشه للكاطو ديالنا. ندوب غير هذيك الزبده بيدي. هذا الكاطو ساهل وخفيف ودقيقه تخرجوا به اون غروند كونتيتي. انا هنا مانيش حابه ندير اون غروند كونتيتي، ندير غير شويه. سورتو كي يكونوا عندكم ضياف على غفله ولا ما كانش عندكم تاني البيض في الدار، هاي ديك غوسيت تاع الكاطو تقدروا تخدموا به، ما تسحقوش البيض فيها. سورتو لا بيريود وين كاين البيض غالي هكذا. نسيو كيفاش ندوبو كاع هذيك الزبده هكذا. مور ما نشوف هذيك المزيج ديالي رجع كلي طوماط ولا هذيك الزبده خاص دارت لي كاع. دوك نجيب الفارينه لا فارين ونزيد لها غير بشويه. انا هنا لا فارين نسحق بين 150 غرام حتى 300 غرام على حسب النوعيه ديال الفارينه ديالنا، الا كانت تشرب ولا ما تشربش. انا هنا كيلت وغربلت 200 غرام ونشوفوا وين حتلحقني.
ما تسحقوا خميره، ما تسحقوا بيض، مكونات كاينه في كل دار. هكذا ندخل لها هذيك الفرينه غير بشويه. كيما نشوفوا كي نشوف قريب تلم لي كاع لاباط، نحي كاع الطروف تاع الجفنه ديالي هكذا، ونحود يعني واش كاين في يدينا هكذا، غير بالعقل نحو كاع واش كاين في يدينا، ما نضيعوش لاباط. ونحو واش كاين على الطرف. لازم لاباط ديالي نلموها، ما تكونش يابسه باش نقدروا نخدموها في اللمبوط، وما تكونش بزاف طريه تاني حتى وين طيح لنا داخل الفوق. باسكو الا كانت طريه داخل الفوق حدو بالكم. الخدمه ديالي تكون نقيه مليان ديالي، نحيت كاع العجينه اللي كاينه في الطرف هكذا. ما نعجنوش الكاطو، قلنا ما نعجنوهش، نلمو برك هكذا. لازم العجينه ما تتفتت لكمش في يدكم هكذا، باش تقدروا تخدموها باللمبوط ديالكم هكذا. تشوفوا في العجينه كيفاش راهي، لازم ما تطيحش ما تتفتتش، ولازم تكون طريه هكذا باش تجيني سهله في الخدمه. نروح نجيب اللمبوط ديالي والسنيوه ونبداو الخدمه ديالنا. المهم كملت لاباط ديالي حطيتها على جيح، ودوكا جبت السنيوه ودرت لها ورق الزبده ولا لو بابي كويسون. اللي ما عندوش يقدر يدهن السنيوه ديالو، ونجيبو اللي عنده تاع بكري اللي عنده اللمبوط يخدم باللمبوط. انا ما عنديش اللمبوط، نخدم بلي دوي هادوما تاع لي بوش دوي تاع الحلوه اللي نخدموا بها لي كريم شانتيي تو. مي انا ديت هذا اللي محلول شويه من هنايا، ماشي اللي مغلوق، هذا محلول. دونك درت فيه لاباط ديالي ونجي نخدم الحبيبات الحبات ديالي هذا هكذا. ما تخافوش عليها لا تكسرت لكم هكذا. ونجي نسكمها غير بيدي او ميم طون باش في ان ترو بصبعي هكذا. كي نكمل وين كاين لو ترو كي يكمل يطيب، نقدر نعمرو بالشوكولا ولا بلا كونفيتور ولا كيما حبيتو هكذا. انا الحبيبات ديالي نحب نديرهم الصغار هكا باش يخرجوا لي شابين وبنان. انا من نهار درت هاد الكاطو دائما نعاودو، ما نكذبش عليكم، واليوم ان شاء الله راني بارطاجيتو معكم هكذا. باللمبوط تجيكم اسهل، لكن ميم هادية سي افيكاس تاعنا هكذا. ونخرجو غير بالعقل
هكذا نقمها اي هوب، نتقب، سمحولي، نتقب الوسط بصبعي هكذا باش نقدر نعمرو ابخي لا كويسون. انا هنا راني نخدم في هادوما اون ميم طون جو بريشوف لو فور ديالي، نسخنو بيان هكذا، غير نكملهم ندخلهم يطيبوا. هكذا نزيد وحده معكم et je finis le reste. هكذا وهذه الحبة الاخرى ديالي كما راكم تشوفوا. نكمل كاع لاباط اللي قالت لي هكذا، وندخل صبعي هكذا، ندير له حق لا كونفيتور ولا الشوكولا. كيما راكم تشوفوا جايين سو فورم دي سوليي. دوكا انا ندخلهم داخل الفور، يكون ديجا بري شوفي لو فور ا 200 دوغري حتى 220 دوغري، يكون سخون بيان لو فور. ابخي نهبط له ل 150 درجه وندخلوهم من 10 حتى ل 15 دقيقه باش يطيبوا. نعاود نولي لكم مور ما طابولي خرجتهم من الفور كيما راكم تشوفوا، طيابهم غير بالعقل. نجبد لكم حبيبه تشوفوها، نقربها لكم هكذا بابسط المكونات وابسط ليمون اللي يكونوا عندنا في الدار، قادرين نديروا غاتو الشباب يحمر الوجه ويعجب كاع اللي كلاه. هكذا انا طيبتهم حوالي 10 دقائق على 150 درجه. اللي يحب سا ديبون لو فور ديالكم، الا كان يسخن مليح ديروهم على 150 درجه، الا كان فور اللي ما يسخنش يسخن غير بالعقل ديروهم على 180 درجه. ابخي شعلت عليهم شويه من الفوق قاس ما تحمروا لي شويه هكذا، نطيبهم لتحت جوست دور. دوكا نجيب لا كونفيتور ونعمر الوسط ديالهم بلا كونفيتور. اللي يحب يدير لهم شوكولا يدير لهم شوكولا، اللي يحب يدير لهم كراميل يدير لهم كراميل هكذا. غير بالعقل قادرين تعمروهم بالجيب الحلواني avec une poche à douille. Comme ça, vous allez avoir un résultat propre. Mais même avec une cuillère, ça va aller. هكذا أنا هنا درت مربى تاع الفراولة، confiture à la fraise. Sinon, vous pouvez le remplacer du chocolat ou bien بالكراميل. وثاني كي يكون وقت البرتقال ولا تشينا، قادرين نديرو بشور تشينا من الداخل وديروا المربى تاع التشينا من الفوق، يكون روعه هكذا. هكذا سان جاتو سامبل اقتصادي
سي فاسيل، حتى البنات الصغار اللي يتعلموا يقدروا يديروه وما يخافوش الخساره ديالو، ما عندهم ما يخسروا فيه. ناجح 100%. تبعوا الطريقه خطوه بخطوه هينجح لكم. هكذا هكذا راني كملتهم. تقدروا تحطوهم داخل الكيسات، تقدروا تسبودريو عليهم لو سكر غلاس. معنا جاوني ديجا اسي سكري، مانيش حابه نزيد عليهم السكر، دوك اللي حاب يزيد يقدر يزيد. نجيب حبيبه ونقسمها هنا هكذا، يعني قادو بزاف شباب. وكيف فيه الزيت يدوب في الفم، سورتو هذيك لا مايزينا ولا نشا، زيت مدلو هشاشه كتر ويدوب في فمك اكثر. لحقنا لافا ديال لا فيديو ديالنا. الى عجبتكم ما تنساوش ديروا لي ان لايك وتبارطاجيوها مع لي زامي والحباب ديالكم. الى عندكم اي طلب ولا اي استفسار تقدروا تخلوه لي في لي كومونتير. ما تنساوش تابونيو. بقاو على خير. Vous voulez prendre un gâteau? Oui. Allez, Merci. De rien. C'était bon.